under two topics. Number one, bony orbit, المحجر نفسه. Number two, the contents of the orbit. That's right. I will start by the orbital cavity. Actually, it is pyramidal in shape. Pyramidal in shape, so it has base and apex. And this is the axe of the pyramid. You see this axe, which runs from the apex till the base or the center of the base. So, I will start by description of the apex, which is the matter of optic canal. يبقى الايبكس represented بالoptic canal. From its name, what structure running through the optic canal? Optic nerve. What else? هم حاجتين يبقى كده خلصناهم. Ophthalmic artery. Thank you very much. That's right. Optic nerve. This is the optic nerve. You see? هو الصراحه وقف بقى كده بالعزيز. انا كنت محتاج تقفوا جنب عشان تشوفوا البونز الصغيره. عايزين تقعدوا في الاخر تبصوا اللي يعجبك. اتس يو. ها؟ اللي يعجبك. عادي؟ خلاص. وفي الاخر تبقوا تبصوا. بس انت ايه؟ حاول تتخيل البانوراما اللي بقول لك عليها وفي الاخر كده ايه تيجي تقرب. So the center or the apex of this pyramid represented by the optic canal. معنى كده ان البيراميد ده ما هوش upright. لا، ده lying on the side. So the apex of this pyramid directed posteriorly and represented by the optic canal, and the structure running through it is the optic nerve and the ophthalmic artery. And the center or the base of this pyramid represented anteriorly by this foramen اللي اخدناه قبل كده في الفيس. اسمه ايه الفورامن ده ان شاء الله؟ orbital foramen. More or less you see ان هو quadriangular in shape. لازم لك تعرف حدوده الاربعه. مين البون اللي عملت الحد الفوقاني؟ Thank you very much. Single bone which is the front. And lower margin here by two bones. Excellent. Maxilla and zygoma. Maxilla medial and zygoma lateral. اتبقى لك اللاترال والميديال بوردر. على اللاترال والميديال بوردر تلاقي جزء ينزل من الفرونتال يقابل واحده على اللاترال سايد. مين اللي كانت موجوده على اللاترال سايد؟ زيجوما. اذا المقابله ما بين الفرونتال والزيجوما ونسميه تقابل الاثنين فرونتو زيجوماتيك سوتشر. ليه بتركز عليه؟ على الرغم انه صغير فرونتو زيجوماتيك سوتشر ده، انما في الجراحه مهم جدا. ليه؟ الدكتور بيمشي من وراه ب 4 سم وفي نفس الوقت 4 سم تانيين فوق مستوى الميد زيجوماتيك بوينت، ويبقى كده وصل للسنتر اوف ذا تيريون. في ثواني يكون عمل تريفاين اوبريشن وشال حجم عمله صغيره من البول اللي عامله منطقه التيريون. بقى قدامه على طول الفيلد يعمل ايه؟ اكسترا. يعمل سكشن للاكسترا بازيتد بلاد. حالات نزيف خارج الديورا بيسموها اكسترا ديورال هيماتوما. الراجل ده يعمل سكشن يبقى كده حمى المريض من ان يحصل له كونترالاترال باراليسيس. على الميديال سايد في مقابله ثانيه ما بين الفرونتال بون، والمره دي الميديال بون كان اسمها ماكسيل. اذا المقابله ما بين الاثنين في حاجه اسمها فرونتو ماكسيلاري سوتشر. ما يهمنيش قوي عشان ما تنساهاش. اكن الفرونتال بون دي واحد عضلات ماشي كده، ركب فوق الاوربت ومنزل دراع يمين ومنزل دراع شمال. قابل مين هنا على اللاترال سايد؟ زيجوما. وقابل مين على اللاترال على الميديال سايد؟ ماكسيل. وصلت يا شباب؟ سهله. باي ذا واي، انت قلت لي فيتشر مهمه اللي هو الفرونتو زيجوماتيك سوتشر على اللاترال سايد. هل مفيش فيتشرز على الفوق واللي تحت؟ في تقابل الميديال 1 ثيرد واللاترال 2 ثيرد شفنا قبل كده سوبرا اوربيتال احيانا يبقى نوتش واحيانا يبقى فرامل. نفس برضو الابعاد ولكن
below the level of the orbit within the maxilla شفنا الانفرا اوربيتال فرامل، ولازم يبقى فرامل لانه بعيد عن حرف البون. والاثنين من اساميهم يبقى سوبرا اوربيتال نيرف اند فيزلز، وزيه انفرا اوربيتال نيرف اند فيزلز. ما بين الايبكس والبيز شفنا الاكس اوف ذا اوربت. حد يقدر يوصف لي الدايركشن اوف ذا اكس اوف ذا اوربت؟ الراجل ده بيقول لي ايه؟ يا دكتور لو انا وصلت من ورا يبقى ده مسار الاوبتيك نيرف، صح؟ يبقى دايركتد بوستيريور اند ميديال. تخيل انك انت جبت الاوبتيك نيرف ده وراه اخر موجود، معنى كده ان الاثنين لازم يقابلوا بعض ولا لا؟ لازم يقابلوا بعض. ده اللي بيحصل ان الاثنين اوبتيك نيرف meeting each other 1 سنتيمتر behind the optic canal ويعملوا لينك موجوده ما بين الاثنين ويسموها اوبتيك كيازما. بعدها اغير اسم الاوبتيك باسوي ويقال عليه اوبتيك تراكت. شايفين المنظر ده يا شباب؟ يبقى من هنا بنسميهم ايه؟ اوبتيك نيرفز اللي خرجوا من الايبول. لما تقابلوا هنا ورا الايبول سميتها اوبتيك كيازما، بعد كده غيروا مسارهم وسميتهم ايه؟ اوبتيك تراكت. ذاتس رايت. تعالوا تراكت. اقول لك بالمره بقى كده، شايفين الاوبتيك نيرف؟ مشى كده في كم مكان؟ 1 ولا 2 ولا في 3 اماكن؟ 3. اول مكان فين؟ اوبتيك جوه الاوربت نفسه، فيقولوا عليه انترا اوربيتال بارت. والجزء الثاني وده اصغرهم مستخبي جوه الاوبتيك كانال نفسيها. والجزء الثالث اللي ماشيه جوه الكرينيال كابس. يبقى الاوبتيك نيرف اللي طوله 4 سم مقسم الى 3 اجزاء. انترا اوربيتال وده اطولهم 2.5 سم 2.5 سنتيمتر. النص سم اللي بعديه جوه الاوبتيك كانال. السنتي الاخير انترا كرينيال بارت. ذاتس رايت. ملاحظه كده استفاد بيها. لو انا قست المسافه اللي موجوده ما بين الاي بول لحد بدايه الاوبتيك كانال قد ايه يا ترى؟ لقيتها 2 سم الا ملي. الله، بس الاوبتيك نيرف 2 سم ونص. لذلك مش هتلاقي الاوبتيك نيرف في الليفنج في ناس الاحياء ما هواش ستريت، هتلاقيه ساينس كورس، ترشوص يعني متعرج. دي ميزه ولا عيب؟ ميزه، لان فيه وفر 6 ملي تدي اريحيه للايبول تتحرك على راحتها. وصلت يا شباب؟ فهمنا النقطه دي؟ يبقى الاكسترا لينس وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته اوف ذا اوبتيك نيرف في الانترا اوربيتال بارت باي 6 ملم allow الايزي موفمنت اوف ذا ايبول. ذاتس رايت. تعالوا بقى كده نقول عن الاوبتيك نيرف معلومه جديده. انت عارف ان السي ان اس ما هو الا برين وسباينال كورد، واي اعصاب بيتقال عليها بريفرال نيرفس سيستم اكسبت الاوبتيك نيرف. يقولوا عليه ان هو جزء من السي ان اس. It is considered as a tract of the CNS. اكيد فيه مواصفات خلتني اقول عليه كده. هو ايه الكاركتر بتاع السي ان اس؟ فاكرين حاجه اسمها مايلين شيس؟ هنا وهنا في مايلين، بس مصدر المايلين في السي ان اس حاجه اسمها اوليجو دندروسايتس. مصدر المايلين شيس في البريفرال نيرف سيستم شوال اللي هي النيوروليمال شيس. شوال سيلز اللي هي النيوروليمال شيس. ده considered as a nerve ولكنه has no شوال سيلز. That's right. امال ايه مصدر المايلين بتاعه؟ ده اوليجودندروسايت سيلز. تعالوا بقى كده نشوف حاجه ثانيه. السي ان اس دايما متغطى ب3 اغلفه. ايه ال3 اغلفه دولت؟ مننجيز. البريفرال نيرف سيستم ما فيهوش. ده covered by 3 مننجيز. باياماتا واراكنويد والديوراماتر. ايه اللي جوه الطبقات؟ سائل اسمه ايه؟ سي اس اف. برضه هو حواليه سي اس اف. كل الكرايتيريا دي تخلينا نقول ان الاوبتيك نيرف ده it is a part of CNS. لو اتصاب البريفرال نيرف سيستم ولو اتصاب السي ان اس مين يقدر يحصل له ريجنريشن تاني؟ البريفرال، لان في نيوروليمال شيس، لان فيها شويه سيلز، انما السي ان اس نو. So the optic nerve cut leads to
blindness. No way for regeneration. تعالوا بقى كده نمسك جدار ما بين الابكس والبيز. هتلاقي ان الاوربيتال كافيتي لها 4 جدران. واحد فوق بيسموه روف، واحد تحت يقولوا عليه فلور، واحد براني لاترال وول، واحد جواني بيبقى ميديال وول. ما انت مطالب انك تبقى عارف اسامي البونز اللي اشتركت في تكوين كل وول، وايه الكاركترز اللي موجوده، واخر حاجه نمسك حاجه اسمها الكوميونيكيشن اوف ذا اوربت وذ ذا سراوندينج ستراكشرز. يلا مع بعض ناخد وول. هبدا بالروف. انزل على اللاترال وول، كل شيء له طريقه. هنزل بعد كده على الفلور وانهي كلامي بالميديال وول. ليا طريقه ان اقول اخر بونه اقولها في كل جدار ابدا بيها في الجدار الذي يليه. ولاحظنا حاجه اني لقيت في الروف 2 بونز، اللاترال وول زيه 2، ازود في الفلور بقوا 3، انهي في الميديال وول ب4 من البونز. ده رايت. يلا يا شباب نقول مع بعضينا الروف 2، فبدل ما ادخل حسام واقول له يا حسام بص لي كده انهي دي اسمها ايه دي اسمها ايه، يا اخي بدل ما تبص وتزنق نفسك في المزنق ده بص عليها من فوق. ليه؟ لان الروف بتاع الاوربت هو اللي عمل الارضيه بتاعت الانتيريو كورونيال فوس. صح يا عبد الرحمن؟ سهل. فدينا بصيت عليه لقيتهم عباره عن 2 بونز، واحده كبيره قدامها اهي خبطها لك بقلم احمر وسميتها فرونتال. بس انهي شريحه دخلت في تسقيفه الاوربت فسميها ايه يا حسام؟ اوربيتال بليت اوف ذا فرونتال بون. واضح ان هي الميجر. انما الموست بوستيريور بارت اوف ذا روف معمول بعظمه اسمها سفينويد، عظمه الخفاش. انهي جناح فيها؟ ليسر وينج اوف سفينويد. خلصت الروف. ليسر وينج اوف سفينويد. يلا كمل يا طلعت في اللاترال وول. اخر واحده قلتها في الجدار الاولاني مين؟ سفينويد. يبقى كمل بالسفينويد في اللاترال وول، بس انهي جناح المره دي؟ جريتر وينج اوف سفينويد اللي انا مخبطه باللون الاخضر ده. اللاترال وول شبيه بالروف برضه 2. مين التكمله بتاعته اللي تجيله من قدام هنا؟ زيجوما. خلصنا اللاترال وول، واخر واحده كانت معايا زيجوما. كمل بيها في الفلور. ذات رايت. تاني واحده عظمه هتستعجل انها تبقى موجوده في المكان ده الصراحه، بس كلنا نشوفها في الاخر. هنا المنطقه دي كان اسمها بلد. يبقى الميجور فود في البوستيريور بارت بالذات كان اسمها ويسمى المكان بلاتين. مديه بروسيسز داخله في البلد اسمها هوريزونتال بليت او هوريزونتال بروسيسز. انما البروسيس الغريب دخل في تسقيف في الفلور اوف ذا اوربت، ويقوموا مسميينه اوربيتال بروسيس اوف بلاتين بول، وعباره عن جزء كده منظر مثلث عامله كده باللون الاحمر في نهايه الفلور لورا. اسمه ايه تاني؟ اوربيتال بروسيس اوف بلاتين بول. والميجور بارت بقى اوف ذا فلور عباره عن الماكسيلا. يبقى 3 في الفلور. نمبر 1 از زيجوما. رقم 2 بلاتين اوربيتال بروسيس. اخر واحده باكبر اسمها ماكسيلا. انهي كلامي في الميديال وول وابدا باخر واحده قلتها ماكسيلا، اللون الاسود اللي عملته ده. بعديها هلاقي كمان 3 عشان يبقى كده اكتملت ال4. ده رايت. ما انتش ملاحظ ان وراها كده زي حفره بجدار؟ من حقك انك انت تقول لا خلاص كده، انما لما تقرب في الاخر زي ما اتفقنا هتشوفها كويس. يبقى الجزء ده على فكره عامل هاوزنج، يعني بيستضيف القربه اللي بتشفط الدموع وتنزلها وتصرف الدموع. بيقولوا عليها لاكريمال سينك. برافو عليك. الدموع ما هي الا 3 حاجات. مصدر رينفول لكنه بيمطر عليها زي ما هتلاقيه فوق ان شاء الله، اسمها لاكريمال جلاند. تسقط في البحيره، البحيره اسمها كونجكتيفال ساك. مين يشفط ويعمل له درينج وبلعات؟ اللاكريمال ساك، وينزل منها تحت يا جماعه ضغط تمشي في هذا المجال اسمها النيزو لاكريمال ضغط. لذلك لما بتاخدنا بقى ايه النشوه قوي تلاقي الدموع نزلت فين؟ في النوز وات ايفر كانت دي لاكريمال ساك. يبقى اذا المكان ده عباره عن لاكريمال جروف. مين البون اللي عملته بقى؟ اللون الازرق ده لاكريمال بون. لاحظت حاجه؟ ان الانتيريور وول بتاع اللاكريمال جروف كانت عاملاه الماكسيلا،
انما الارضيه والبوستيريو وول عملته اللاكريمال بون نفسها. ادي رقم 2. رقم 3 شريحه لو انا اتكيت عليها تتكسر لانها فيري ثين بليت، عامله زي ورقه السيجاره كده. فيري ثين بليت اوف بون. ليه؟ لان من جواها فراغات هوائيه. عامله ميجور بارت اوف ذا ميديال وول اوف ذا اوربت وفي نفس الوقت اللاترال وول اوف ذا نوز. اسم هذه البون اثمويد بون. كل هذا المكان اللي لما ايه محوطه باللون الاخضر ده اسمها اسمويدال لابرنس او اسمويدال بون. عامله زي علبه الكبريت كده بالظبط. جواها فراغات. كده دلوقتي اخر واحده يا جماعه قربت موست بوستيريور ناحيه الاوبتيك كانال. اسم هذه البون البودي اوف ذا سكين. تكرار وبسرعه. 2 2 3 4 فريق كره قدم 11 لعيب. خلاص كده 2 في الروف يبقى اوربيتال بليت اوف ذا فرونتال وراها ليسر اوف سفينويد. اكمل في اللاترال يبقى سفينويد جريتر وينج. قدامها يبقى زيجوم. اكمل بيها زيجوما ثم بالاتاين بالاوربيتال بروسيس ثم ماكسيلا. ادخل في الميديال وول ماكسيلا ثم لاكريمال ثم اسمويد ثم اخر حاجه بودي اوف سفينويد. انقل على البوينت رقم 2. انا بسرع النهارده شويه بس عشان في توبكس كتير. اللي هو الفيتشرز. ايه المواصفات اللي انا شايفها؟ نفس السيكونس. اخد الروف. لو انا جبت طرف صباع الصغير ده ومره حطيته في الروف على الانترولاترال كورنر هتلاقي في حفره صغيره. تاخد طرف صباعك. اكسلنت. زيها واحده على الانتروميديال سايد. يعني واحده لبره وواحده لجوه. والاثنين فصين. اللي بره هاوزنج اللاكريمال جلاند. فلذلك سميتها لاكريمال فص. شفتوها دي؟ That's right. اللون الاخضر اللي عامل ده اسمها ايه؟ لاكريمال فصة. عبد الرحمن. على الانتروميديال سايد بتلاقي فيها حفره ثانيه ويديها برضه لون اهوت عادي. بس المره دي بقى الحفره دي مش عشان تعمل هاوزنج لحاجه، لا ده عشان حاجه تمسك فيها بهذا الشكل. نص بكره، نص دبله، نص رنج، نصها متعلق فيها بهذا الشكل. ليه يا عم؟ عشان لما يجي وتر هذه العضله يدخل فيها يغير اتجاهه ويروح للايبول. اذا استفاد بيها اكنها ايه؟ بكره. فقاموا مسمين البكره دروكليا. مكونه من ايه؟ ده عباره عن فايبرس تيشو ولكنه ناشف شويه. هاردن فايبرس تيشو بنسميها تروكليا. بالمره اسم العضله دي ايه؟ عضله مايله لفوق. سوبيريور اوبليك. ذات رايت. هذه العضله واخده نيرف سبلاي من العصب الرابع. ارفع واحد في كل الكرين نيرفز وما بيديش غيرها وخلص على كده. او مسمينه باسم البكره. او مسمينه ايه؟ تروكليا. وصلت يا شباب؟ عظيم. انقل على الفيتشر اللي موجوده في اللاترال وول. الراجل ده غريب. الراجل ده عايز يعيش لوحده. فالفيتشرز اللي موجوده فيه اكنها شقوق بتفصله عن الجيران. مين الجيران؟ الروف والفلور. فالشق الاولاني اللي فصله عن الروف اسمه سوبيريور اوربيتال فيشر. اس او اف. سوبيريور ايه؟ اوربيتال فيشر. بالله عليك مين او ايه التوصيله خلاص كده اللي هتتوصل هنا؟ يعني ايه فايدته؟ بيوصل ايه بايه؟ بيوصل الاوربت مع كرينيال كافيتي. انهي فصه في الكرينيال كافيتي؟ الوسطانيه اللي هو الميدل كرينيال فصه. بيعدي فيها مين ستراكشرز. دي 2 جوه شويه. ماشي. يبقى السوبير اوربيتال فيشر it is a way of communication between orbital cavity and the middle cranial fossa. هيعدي فيها حاجات كتير اللي هي الاعصاب المحركه اللي وهم 1 2 3 تمام. اوكلوموتور وتروكليا وابديوسنس. دول اللي بيسموها على الحركه. والاعصاب الحساسه خلاص كده اللي هو الاوفسالميك بارت اوف تراجيمنا بس بيدخل مقسوم 3 حتت. جزء اسمه لاكريمال وجزء اسمه فرونتال والجزء الثالث اسمه نيزل سيلر. مع وجود فين واحد فوق واحد تحت. سيبيه واقف في الاوفسالميك بس. في نهايه الكلاس النهارده هوري لك خلاص كده ازاي الحاجات دي داخله وتحفظ لهم جمله كده تسهلك المعلومه. ولكن اسم الشق ده اسمه ايه؟ سوبيريور اوربيتال فيشر.
الشق الثاني بيفصل اللاترال وول عن الفلور، شايفين؟ اسمه ايه المره دي؟ انفيرو اوربيتال فيشر اي او اف. بس يا ترى دلوقتي بيوصلها مع مين؟ مع كده كافيتي ولا حاجه براه؟ حاجه براه. بنسمي الحفره الصغيره دي يا جماعه ترجو بلاتين فوسا. بالمره اللي موجود جوه الترجو بلاتين فوس ده الجزء الثاني من التراجيمينال، هو في خلف الماكسيلا، يبقى اسمه ايه؟ ماكسيلاري نيرف. الله، ايه بقى الحاجات اللي بتيجي من ماكسيلاري نيرف وتدخل جوه الاوربت من خلال الانفير اوربيتال فيشر؟ برانشين منه، واحد في اتجاه الفيس عشان يمشي في النهايه من هذا الفورامين، يبقى اسمه ايه؟ انفرا اوربيتال نيرف. والتاني عايز يدخل في اتجاه الايه؟ زيجوما، يبقى اسمه ايه؟ زيجوماتيك برانش. يبقى هما حاجتين وحفظناهم. وصلت يا شباب؟ اسميهم تاني، واحد بنسميه انفرا اوربيتال نيرف والتاني بنسميه زيجوماتيك نيرف. وعلى كده واضح يا شباب؟ وعليكم السلام. وعليكم السلام. عبد العزيز بيقول لي يا دكتور يعني في النهايه الزيجوماتيك نيرف ده داخل الاوربت ليه؟ عشان يروح الزيجوما ويمشي من خلال الفورامين ده بحته اسمها زيجوماتيكو فيشل، شفتوها قبل كده في الفيس، وحته ثانيه ترجع في التمبل اسمها زيجوماتيكو تمبرال، والثاني اسمه انفرا اوربيتال عشان يتقسم ويغذي الابر لب والنوز. الله، طب ما كانوا يخرجوا من بره، سبحان الله. ما لك واحنا نعدي على كده ربنا؟ لا طبعا. اذا في تارجت، في هدف انهم يدخلوا في المكان ده. الهدف ده نقوله بالمره. كله يدخل جوه هنا ويدي زي توصيله منه للاكريمال نيرف. اللاكريمال نيرف ده جاي من الاوكسالي. التوصيله دي هي اللي بتخلي اللاكريمال جلاند تفرز، اسمها باراسمباثيك سكريتوري فايبرز. المفروض مع الدكتوره نوره هياخدوا في ازيك يا علي؟ اخبارك يا علي عسير؟ ازيك؟ اخبارك يا اكرم؟ كويس؟ واضح ان هم اسماء صح؟ منطقي كده هتلاقي في تارجت ورا الزياره الغريبه دي. مش بتوع الاسنان، الزياره بتاعت مين؟ الزيجوماتيك برانش اوف ماكسيلا. كان من باب او لا يخرج من بره. اذا هو دخل لتارجت، والتارجت ده ان هو يوصل مسج منه لنيرف رايح للاكريمال جلاند اسمه لاكريمال نيرف، بيقول له من فضلك وانت ماشي خد التوصيله دي. ده عباره عن ايه؟ بوست جانجليونيك سكريتوري فايبرز لمين؟ للاكريمال جلاند. وصلت يا شباب؟ تعالوا بقى كده نشوف الفلور وايه الكاركتر اللي موجود فيه. هعمله لك بطريقه عكسيه، هجيب الاله الرفيعه دي وادخله بهذا الشكل. صور يا زمان. ابدا بقى من ورا كده، من هنا. شايف ان الاله لو بدات من هنا اختفت وبعد كده ظهرت تاني، صح؟ شايفينها يا شباب؟ ده عباره عن ايه ده بقى؟ الانفرا اوربيتال بدا بجروف، ولما غاب عن عينيك اصبح كنال. برافو عليك يا سعيد، انت النهارده فاطط صح. خلاص كده؟ حلو قوي. وبعد كده ظهر في الفيس بفورامين، يبقى حاجه غيرت اسمها 3 مرات، ولكن اللي ماشي فيها ثابت. انفرا اوربيتال نيرف اند فيزيتس، اللي احنا لسه قايلين سيرته ان هو جاي منين؟ من الانفرا اوربيتال فيشر. ذاتس رايت. يبقى الكاركتر الوحيد اللي موجود في الفلور ما هو الا جروف ثم كنال ثم فورامين، والثلاثه اسمهم ايه؟ انفرا اوربيتال. هنهي كلامي بالميديال وول، واول حاجه نبداه هو الجروف اللي احنا سميناه لاكريمال جروف. لاكريمال جروف لودجينج هاوزنج لاكريمال ساك. ايه بقى لاكريمال ساك؟ ده الدرينج، البلاعه، خلاص كده اللي هيحصل فيها ستورج اوف ذا تيبس. ذاتس رايت. اي جروف لازم له 3 حاجات، شفتين وارضيه. يا ترى الشفه الاماميه ديت مين يكون اللي عملتها يا سيد؟ ها؟ والارضيه والبوستير وول مين اللي عملهم؟ واضح ان في لونين قدامي صح؟ يبقى الانتيريور لاكريمال كريست ماكسيلا، انما الفلور معلش انما الفلور والبوستير وول يبقى اللاكريمال بول اتسلف. وصلت يا شباب؟ اكمل.
مستوى الاسمويدال بول، شوف اللاين اوف ميتنج ما بين الاسمويد بول والروف. هتلاحظ ان في زي خرمين موجودين قدامك، ادي واحد وادي التاني، والاثنين اتسموا باسم الاسمويد بول. وان انتيرو وان بوستيرو اسمويدال فورامينا، يبقى من اساميهم مين اللي بيعدي؟ اسمويدال نيرف اند فيزيتس. ايه غرضهم؟ بيغذوا الجيوب الانفيه اللي سميتها اسمويدال ايرسايتس، وتصعد لفوق تغذي المننجيس اوف دي انتيرو كرينال فوس، وبعد كده تهبط تاني في اتجاه النوز وتشترك في النيرف والبلاد سبلاي اوف ذا نيزل كافيتي. هجمع بسرعه الفيتشرز ان هاند. الروف يبقى في الصوت على اللاترال سايد لاكريمال فوسا فور لاكريمال جلاندز، على الانتروميديال سايد كان اسمها تروكليار فوسا شرطنا فيها مين؟ التروكليا. لاترال وول يبقى ما بينه وما بين مره الروف ومره الفلور ماتر اوف فيشرز اس او اف، واللي تحت اي او اف. والاستراكشر باسنج ثرو خدنا فكره عن الانفيرو والسيبيرو في نهايه الايه؟ السيشن ان شاء الله. نمسك الارضيه ما هي الا حاجه بثلاث مسميات: جروف ثم كانال ثم فرامل انفرا اوربيتال. ميديال وول ات از ا ماتر اوف جروف لازم له ارضيه باثنين كريست واثنين فورامينا، اسمه يعني على بعضيه لاكريمال جروف، انتيرو لاكريمال كريست، بوستيرو لاكريمال كريست. الوحيد اللي معمول بالماكسيلا يبقى الانتيرو، وما تبقى بمين؟ باللاكريمال جروف. الاثنين فورامينا اساميهم انتيرو وبوستيرو اسمويدال فورامينا. وصلت يا شباب؟ عظيم. هديكم فرصه تقربوا ناحيه البوني هنا وتقعدوا تشوفوا الحاجات اللي انا قلت عليها بالظبط لمده 5 دقائق، وبعد كده نكمل في التوبيك الجديد. دكتور عايز؟ يلا يا شباب. اصلا لغايه بيذاكر لازم على اساس بس لو جبت المساله دي بيديها احساس بالايه؟ الاخبار. خدت بالك؟